إيه يعني مشيت؟ إيه يعني رضيت بالبعض؟ جمهور نانسي عجرم يفقد نوال الزغبي صوابها والأخيرة تنفعل. يا ربي دخيل إجري. اشتعل الخلاف بين فانز كل من الفنانة اللبنانية نانسي عجرم والفنانة اللبنانية نوال الزغبي، وذلك بعد إطلاق الأخيرة لأغنيتها الجديدة حفلة منذ يومين. حفلة يلا حفلة يلا حفلة، فكي اوعي تبقي مرة قفلة، واللي فك انه كله غفلة. وتبادل كل من فانز نانسي ونوال التغريدات المهاجمة عبر موقع تويتر، وهو الأمر الذي تفاعلت معه الأخيرة على طريقتها الخاصة. وقد بدأ الأمر منذ إطلاق الأغنية، إذ كتب أحد المتابعين قائلاً: فانز نانسي عجرم مشغولين صارلون من امبارح، كيف بدهم ينتقدوا عمل نزلته نوال الزغبي؟ يعني خليك ليا مشغول بيا، الله يوفقكن روحي، جودوا وخليكن مركزين مع الزغبي 100%. لترد عليه نوال الزغبي بالقول: والله دايما بقلن انه تويتر مش للأطفال بس للكبار. قالوا حبيبك باع لا تعاتبوا. وعاد ونشر أحد المتابعين صورة لتعليق كتبه حساب عبر يوتيوب على فيديو كليب أغنية نوال حفلة يحمل اسم ريما عجرم، ويضع صورة الفنانة نانسي عجرم، جاء فيه: أتمنى نفس سرطان إبليسا يصير فيكي. وتوجه المتابع لنوال بالقول: نونا أنا بطالبك بتدخل سريع لو سمحتي، قديش نحن منحكي بس ولا مرة دعينا على نانسي بالمرض، أنا بطالبك تاخدي حقك بالقانون. وطالما نانسي مش عم بتوقف الموضوع يعني هي مشاركة، لو سمحتي تصرفي. لترد عليه هي قائلة: يا رب دخيل إجريك تبعد عنا أولاد الحرام، شو هيدا ولو الله كبير. اللي تمنيته بأحلامي دلوقتي لقيته، حبيت الدنيا ومن ناحية أخرى كانت فاجأت الفنانة اللبنانية نوال الزغبي متابعيها على إنستغرام بعد أن نشرت صورة لها ظهرت فيها بإطلالة ملفتة، حيث بدت وكأنها شابة عشرينية. واعتمدت نوال في اللوك الجديد الشعر القصير الأشقر الذهبي، وارتدت فستاناً باللون الزهري، إذ أثنى المتابعون على اللوك الجديد لنوال والذي قالوا إنه أظهرها أصغر سناً، كما شبهها كثيرون بالنجمة العالمية مارلين مونرو. وجاءت الصورة كإعلان عن كليب أغنية نوال الجديدة بعنوان حفلة. وينك حبيبي اللي حبيبي، ما قولي نرجع سوا، بعدك ببالي وبعدك. هذا وكانت احتفلت الفنانة اللبنانية نوال الزغبي بتخرج ابنتها تيا ديب من الجامعة، وشاركت فرحتها مع متابعيها عبر مواقع التواصل الاجتماعي. وعلقت نوال على الصور التي نشرتها ابنتها تيا على حسابها عبر انستغرام، وارفقتها بتعليق: تخرجت مع تقدير ممتاز. لترد نوال على الصور: مبروك حبيبتي،